انا هبتدي معاكم اقول لكم على الحاجات اللي انا بستعملها لبشرتي. انا بجيب القطن العادي اللي هو الكيس اللي هو من الصيدليه اللي عامل كده عادي، وده مزيل الميك اب بتاعي غرنيه بالزيت. هو بيبقى الزيت فوق كده. انا برضو كنت جايبه ده من على جوميا، برجه كده علشان الزيت يتغلغل جوه الميه. ده مسلار بالزيت، برجه كده وبحطه بقى، بحطه على القطنه، بس بحط شويه كويسين يعني. انا قلت بما ان بقى المكياج بتاعي اتمسح اصلا، همسحه بقى معاكم واغسل بشرتي، هوريكم بقى انا بغسل بشرتي بايه بالظبط وايه الحاجات اللي بستعملها في الترطيب. نمسح بقى كده. انا بحط بقى حاجات بسيطه قوي يعني في الميك اب. يعني انا بحط مسكره حواجب، وبحط مسكره، بحط اي شادو بسيط، خط ايلاينر بسيط قوي، الروج والبلاشر بس. ما بحطش بقى كريم اساس، وما بحطش الحاجات دي، وبالذات يوميا يعني عشان بروح الشغل يوميا. فيوميا بتبقى الحاجات دي غلط على البشره ان انا احطها يوميا يعني. بس اشيل بقى الايه الروج. احلى حاجه بقى ماء المسلار ده اللي هو بالزيت للبشره الجافه. حلو قوي، حلو قوي بجد. كده مسحت بقى كل حاجه. بس كده انا كده مسحت كل حاجه بقى من بشرتي. هروح اغسل وشي واجي تاني. بس انا جيت كده غسلت بقى ايه، غسلت وشي. غسلت وشي بقى بايه؟ صابونه الجليسرين بتاعتي شكلها عامل كده، بس هي كشت، هي كانت كبيره كده ومربعه، كنت جايباها من العزبي ما كنت في مرسى مطروح. صابونه الجليسرين طبعا دي للبشره الجافه حلوه جدا، احسن من الغسول، احسن من اي حاجه. حلوه قوي وبترطب كده البشره. بصوا بتنضف ازاي، يعني خلت وشي منور لوحدها. طبعا علشان لما تغسلي وشك ينضف قوي ويبقى نضيف كده ويطلع منه اي حاجه، التراب والمكياج والكلام ده كله. تغسلي وشك بالصابونه كويس قوي، تخلي فيه رغاوي كده على وشك وتخليها دقيقتين 3. ما مش اول ما تغسلي كده بالصابونه تروحي شاطفه وشك على طول، لا كده ما بيعملش حاجه. انت تخليها دقيقتين 3 على وشك علشان تشيل كل حاجه موجوده في البشره. بس انا كده ايه، كده شلت بقى الميه وكل حاجه كده، بقت بشرتي جافه خالص. هجيب زيت جونسون. زيت جونسون هو عندي بقى له فتره، فالورقه عادي وقعت. ده الترطيب بقى بتاعي، زيت جونسون. لانه مش بيطلع لي حبوب في وشي وبيسيب ملمس كده جاف، ما بيعملش اي حبوب ولا اي ملمس دهني يضايقك. حتى يعني انا بدهنه ممكن بعد ما بغسل وشي، ممكن بالليل كمان وادهنه ومفيش ثانيتين كده بينشف. انام عادي على المخده، ما الاقيش اي حاجه طلعت في المخده ولا الكلام ده. حط شويه كده كويسين يعني حلوين، ما نستخسرش برضه. هو اساسا سعره حلو جدا، بس هو عندي بقاله فتره فانا مش فاكره سعره كام. وكنت بجيب لو كان في عرض على جوميا 2 مع بعض كنت بجيبهم مع بعض، فعلشان كده مش فاكره السعر. وتلاقي السعر طبعا اتغير دلوقتي اهو. احلى يعني مرطب موفر جدا، يعني موفر جدا معاكي، مش هيكلفك بقى كتير ولا هيكلفك بقى مبلغ ولا اي حاجة. تقعدي بقى تشتري بقى في كريمات وحاجات ومرطبات ومش عارف ايه. بصوا يا جماعة، يعني بأقل التكاليف وبأقل الحاجات، لان انا مش بحب الدوشة الكتير في السكين كير، ومش بحب الدوشة الكتير في المكياج. مش بحب اعمل دوشة يعني. تدهنوه بقى كده، عايزين بقى تهووا كده عليه ينشف شوية عادي مفيش مشكلة. حطوا بقى في الاماكن اللي بتنشف دي. انا عندي الاماكن دي بتنشف جدا جدا.
في الشتاء يعني من كتر ما هي ناشفة ممكن تعمل صوت. ندهنه كده كده. وانتوا برضو بتدهنوا الزيت والكلام ده، اعملوا مساج للوش كده وارفعوا من الاماكن دي كده، شدوا كده علشان التجاعيد، اعملوا كده علشان التجاعيد برضو، عشان الحتة دي ما يبقاش فيها خطوط. الرقبة اعملوها لفوق كده، مش تنزلوها لتحت، اعملوها لفوق كده. الخد اعملوه كده عشان يبقى الخد مرفوع ومشدود. والعين شدوها لبره كده. بس بعد ما تخلصي ظبطي ايدك كده. احط بعد كده على شفايفي المرطب ده من لونا، زبدة كاكاو. هو عامل زي الفازلين كده، شفاف كده. وده برضو رخيص جدا يعني، بحاجة لا تذكر، او زبدة كاكاو اللي عندك يعني. وبحط جل الصبار ده من افريكانا تحت عينيا. هو عامل كده برضو شفاف قوي، بصوا عامل زي المية كده. برضو ده رخيص قوي يعني، بحاجة برضو لا تذكر يعني، حاجات بسيطة قوي بس ممكن تفرق في بشرتك يعني. انا جايبه لكم النهارده حاجات انا بستعملها رخيصه على قد الايد، علشان نسهل على نفسنا لما نكون عايزين نعمل ترطيب في وشنا، عايزين نغسل وشنا بحاجه كويسه. دي حاجات كلها كويسه ورخيصه، ما بتاخدش اي فلوس كتيره، ولا بتاخد مجهود، ولا بتاخد وقت، ولا بتاخد اي حاجه. وفي ظل طبعا الاسعار اللي احنا فيها دلوقتي، وفي ظل الظروف اللي احنا فيها، عايزين حاجات كده موفرة يعني، حاجات موفرة وفي نفس الوقت بتجيب نتيجة حلوة. بس كده، غسلت وشي ورطبت وشي وكل حاجة، وبقل الاسعار وبقل كل حاجة. وبصوا بصوا وش نضيف ازاي وبيلمع ومنور وكل حاجة. مش لازم ان احنا نجيب حاجات غالية قوي، مش لازم ان احنا نجيب حاجات كتير قوي علشان ان احنا ننظف بشرتنا ووشنا ينور. او ما شاء الله منور وكل حاجة، وبقلل الاسعار. بس كده، ده كان فيديو النهاردة، يا رب يكون عجبكم. لو شايفين انه ممكن يفيد حد اعملوا له شير، واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد.